السلام عليكم شباب، وياكم علاوي. اليوم راح نسوي mod الزواج من البرنامج من ماينكرافت. طبعا اول شي على متجر بلاي وتكتبون Master for Minecraft، Master for Minecraft، Block Master قصدي. هذا هو، ورا ما تنزلونه تطبون عليه. تروحون على كلمة addon. طبعا هذا ال map كل شي، البرنامج كل شي بيه، تقدرون تنزلون مابات، بنايات، سكنات، resource باكات. تطبون على addons وتكتبون هنا على ال share baby. وتحطوها، تظلون تدورون، هذا هو. طب عليه وتقول له هنا enter، هاي تنزيل. ورا ما تنزله يقول لك play Minecraft، تقول له play Minecraft. دير بالك تروح على ماينكرافت، لازم الا من هنا. شباب اطب اجيكم. شباب تسوون عالم جديد بكيفكم، بس لازم هو creative. ايش نسميه بكيفكم. تروحون على كلمة resource pack، تروحون على هاي، على حق الفليم، حق ال family، هذا وتروحون تقدرون على ال pack كمية تحطون إلى كم تروحون تدور على game، تروحون تحطون هذا الخيار ال USA، هذا ورا ما تطبون تروحون بال resource pack مالتكم راح يصير يختلف، هسه الجنب يختلف، المشي يختلف. تروحون على ال inventory. طبعا عندنا هواي بيضات جديدة، عندنا نجيب هاي ال girl، يعني عندنا ايه تكتبون هنا تكتبون، تحطون الفاصلة Hello. Hello. ما نقدر اضربه، يعني طفل. يا شباب وهاي من تقول هسه Stay back. وتقدرون ايضا بعض البيضات الجديدة، عندنا مثلا هذا، وعندنا هذا، مو هاي، لا. Hello. عندنا هاي وهاي. يلا شباب باع باع هذا، باع شباب جروا. عندنا هذا هذا هذا. Please, can't you see reason? وهذا ولد.